ازاي ممكن تبيع حاجة تمنها ما يعديش ال $40 تبيعها انت ب $25,000؟ المج ده هو براند اسمه ستانلي، واللي بقى ترند الفترة اللي فاتت وبيتباع بأسعار مبالغ فيها. ليه بقى؟ تعال احكي لك الحكاية بدأت ازاي. شركة ستانلي اتأسست سنة 1913 لصاحبها ويليام ستانلي، واتشهرت بالترمس ستيرلر، وزيها زي أي حاجة بيجي الزمن عليها مبيعات الشركة بدأت تقل لحد ما جه تيرنس راي وبقى رئيس شركة ستانلي. ومن وقتها ابتدوا يغيروا اتجاههم ده تماما، وطلعوا بتصميم جديد وهو التمبلر اللي ألوانه مختلفة ومبهجة، وبقت ترند مكسر الدنيا كلها. فتحول من مجرد ترمس للسواقين والعمال لفلاسك للشباب وجنريشن زي. بدأت شركة ستانلي تشتغل على الماركتينج والسوشيال ميديا وتتعاون مع انفلونسرز على التيك توك، لدرجة ان في 2019 الشركة باعت ب 73 مليون